يوتيوب تكاتات منهم بمجمرة شير سبسكرايب لايك ناقركم تواوعني قمي جرنا بناي حبشة قمش استلعنا يو فوتو تات بسرة نا حبشة قمش بيكا نابت الفكات شوفونات قمي جرنا نغيرن رئينا ماتيو مجمرة زوزنيا ننخا زي ننخا ماتيو بتحرو مسنخا نايا ريوا زوزنيا فوتو مس انسسات سلتو لتصحف زي كوبي كيرنا نينا مس تصحف مصحفها مس انسسات سلتو مس انسسا مصاتنا نيا ماتيو هذه خاري نرينا مجمع أخا زيان زعطا ذات دمر ملكت ماتيو كون نابو قارنو رينفد كاو دمو كمزي جيرنا تا كوبي لغرنايا كمزي جيرنا نمزا ماتيو تصحف كوبي لغرنايا جن أو تفعل عليه بوتاتا تخنق مطانينا كاو لخون تاتلكم ولما كورا أحواتنا جير لارينا كان صار حنينا مالتيو نا يزر له يو أنا ويرو جاني ملا خمسة نايو بناي يثيب بيخدان مالتيو رايا تسكتو لك وما أنت مالي فريدة مزيان زرزرة خدق ملكنية زازنيا تسكت مالتي زات دمر لا بتحرو زازنيا قالوري بتحرو زازنيا فوتون مكرينا مالتيو كاو زيا بوست نودا كاو كام زيان جورا مجمرة بتحرو مالتيو ياو تزر لا مالتيو حزم السراق أنا ويرو خلي أخلنا أيوه مالتيو here is the image you require city ديوله واو أنا ديا ترى إلا تي كازوزني فوتوس لا زوزني فوتو مالتيو كاو زوزنيو سيف مقبريو سيف هنولد خلينا خمسي كيرنا مالتيو كاو زوزنياري هما جيرنا نكانا ورا مالتيو زيارة تريريهم بقى خمسة جيرنا سيف نورا مالتيو بزيب خالص فوتوتاتنا نمكرينا بقدم يكلا قاني رأيه جن السب بندرة تجرأي نيرو هذا جن شير بناي كدان مالتيو بسول كابنور مال كدان اسكزي اخنا مكرينا هم تريور لهم بسراتاتينيا خمسة أجيرنا يا تغييراتنا تزي غيرتنا دمو يا خالينا مكرينا مالتيو There is the image of the young woman is a Habesha قميش تلت Ethiopia in traditional dress يقول واو هذا حتى جزايتي دنقص عاوي وانجها خات مصوي تغير كاعد نا خاري اكنا التدري احواتي نيجراني خاري صريحة خاري اكنيا ياو عنتو كلا غني لأيقن بزح سلا زيتو موتشيني تالو أقوى ياو خنا إما لا تجلس للنارا ما شفت خلاص تدخل بالله على القور نهار الغدلة تجري واللي ليلة يعني لا ماتي نازعة تمثل زين حواتي معي لا يصير تقبله ريح كابزي
ናውዚ ማለት እዩ ካብዚ ናውዚ ማለት እዩ ትሪያለኹም ያው ባህልና ምናፈለጥና እዚኣ ደሞ ደስ በሃሊት ኮይና ሪኣ ካብዚያስ ናብዚኣ ማለት እዩ እና ብዝተረፈ ተረዲእክም ክኾን ተስፋ ይገብር ደስ ኢልክም ክኾን ደሞ ተስፋ ይገብር ብዝተረፈ ሰናይ ንኹም ኣብ ቀፃሊ ቪድዮ ክስካብ ንራኸብ ቻው ሰላም ወዲ ሰብ